ديالي. الى اول مره كتدخلوا لهاد القناه ما تنساوش تخليو لايك الى عجبكم الفيديو، ديروا اشتراك وتفعلوا زر الاشعارات باش يوصلكم كل جديد. الوغ البنات، اول فيديو بغيت نديرو لكم هو عباره عن ريفيو. هي مجموعه من المنتجات اللي كيف ما كتشوفوا قدامكم، وحدين ديال الشعر واخرين ديال البشره، اللي ساعدوني شخصيا في انني نتجاوز مجموعه ديال المشاكل. وبصراحه انا ساتيسفيت 100% من غير بعض المنتجات اللي غادي نوضح لكم الراي ديالي فيهم من هنا دابا شويه. الوغ نبدا لكم باول منتج اللي انا بصراحه كنقول سي ان برودوي ميراكولو، حيت بصراحه شعري كيحمد الله ويشكرو على هاد الترانسفورماسيون، على هاد الشونجمون، على كيفاش كان وكيفاش ولا. كيفاش كان قبل شعري كان كيطيح، كان فيه لي بوينت، كان الفراغات كيبانو، كندير السيشوار ما كيبانش عليه، كندير البابيليس ما كيبانش عليه، ندير ليه دي سوان حتى حاجه ما كتبان. علاش؟ حيت شعري كان الجدر ديالو كان مسدود هذوك المسامات صغيورين كانوا مسدودين بالسيبوم، مسدودين بالقشره، وشعري ولا كيطيح وما كيعاودش ينوض. وباش فكيت هذا المشكل كاين هذا لو برودوي ميراكولو كيف قلت لكم ديال كيراسوان، خديتو من لا بوتيك لي كوافور. هو شامبوان اونتي شوت كيف ما كتشوفوا. بصراحه واخا نقدر زعما نهضر في الفيديو كامل عليه ما غاديش نوفي حقه، لان بصراحه كيف ما كتشوفوا هو سون بارابين سون كولورون، التكستور ديالو ديفيرونت، ماشي بحال هذوك الشامبوانات اللي كديريه انتي كتمشطي وهو كيزيد يلكلك في الشعر ويزيد يعقدو ويخبلو. هاد الشامبوان الا غتاخدوه غتشكروني عليه، افضل ما يكون في لي شامبوان اونتي شوت. نورمالمون هو راه كيتباع مع واحد الكور ديال لي شفو، كتكال على شكل جيلول، دي جيلول كتشربيهم مع الماء كل نهار تقريبا، و تيبان لك ليفي في اون سيمين ولا دو سيمين. كانت عندي هاد لا جيلول في الاول، ولكن دابا ملي مشيت ناخذ هاد القرعه الثالثه اللي غناخذ من عندهم ما لقيتوش للاسف. المره الجايه الا درتي فيديو غادي نوريكم هاد لي جيلول. اذا هذا كيف ما قلت لكم سي اون توري، غادي تشكروني عليه. لو دوزيام برودوي اللي بصراحه كلشي كيهضر عليه، البشره كيفاش كيحيد ليها لي زامبيرفيكسيون لي زامبورتي اللي كيكونوا فيها، كيفاش كيحيد كاع لي بروبليم ديال البشره، الا وهو شنو هو لو فيتامين او. هذا هو عباره على اون ويل تديريها، هي خفيفه، شوفوا القوام ديالها كيفاش داير، انا كنحرك فيها باش تشوفوا. خفيفه، تديريها اللوجه ديالك في الصباح وقبل ما تنسي. الصراحه ما عرفتش كيفاش غادي نشكرها لكم، واعره واعره واعره. الوجه ديالكم كتحسوا به كي يحييه من جديد، افضل ما يكون فيما يتعلق في الريباراسيون ديال الجلد ديالنا. صراحه توب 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 توب. غادي تبان لكم باللي بديت من الوسط، علاش؟ حيت انا كنبدا لكم بلي برودوي اللي بصراحه كنرتبهم ولا نصنفهم احسن لي برودوي اللي صدقوا ليا. اذا غادي نعطيكم ثالث برودوي عجبني، وهو هاد لي زامبول. غادي تلقاوني كنهضر لكم بزاف على الشعر حيت انا عانيت مع الشعر، والحمد لله دابا مع مجموعه ديال لي برودوي حاولت انني نقص من المشاكل ديال الشعر ديالي. وهذا من بين لي برودوي اللي بصراحه عاونوني في انني نتجاوز لو بروبليم ديال لي فريزوتي ديال الشعر اللي كيتجعد دغيا، اللي تيحرش ليك في الاخر ديال الشعر، ولا كيتجعد لك غير من القصه يعني من الامام ديال الشعر. هاد لي زامبول هو سان تريتمون دو 2 سيمين كيف ما كتشوفوا،
كاتبين 2 ويك. يعني بصراحه شي حاجه اللي منظمه واللي كتحسي براسك كتعطيك مفعول على المدى البعيد والقريب. بصراحه ما غتندموش عليه. الا لقيتوه جريو بعينيكم مغمضين، خذوهم بيديكم مفتوحين. احسن ما يكون. ما كنزيدش فيه، والله العظيم والله شاهده ليا الى المفعول ديالو ما كاينش بحالو. وراه البنات اللي مجربينو راه غيقولوا لينا في الكومونتير الى بصح كلامي صحيح ولا غير الكذوب. واخا انا ما محتاجاش انني نحلف لكم، لان انا دايره لكم هذا الفيديو من قلبي، باغا نعاونكم، باغا نساعدكم، وفي نفس الوقت نشارك معكم التجربه ديالي. هذا الصراحه توب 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 توب. هذا عطاوه ليا مع داك الشامبوان اللي وريتكم في الاول، هذا عطاوني معاه. هذا هو اونتي فريزوتي، ولكن هذا ماشي على المدى البعيد، هذا سور لو شون. ملي كتدخلي الحمام تغسلي شعرك، تتسالي الشامبوان، تديري هذا كتخليه واحد 3 مينوت حتى ل 4 مينوت، وكتعاودي تغسليه. هذا تيليسي لي شفو من الجدر، تيخليه كيف كنقولوا مهفهف. تديري ليه سيشوار تيبان لك ما كيتلواش من التحت، ولا ما كيتنفخش لك الشعر. صراحه زوين بزاف بزاف. غير هو كينصحوا به اكثر لصحابه الشعر اللي عندهم الشعر كتير، لان هذا ديال الشعر هذا اللي خديت انا فورمه صغيره ديال الشعر، يعني غاديش يتقادى ليا دغيا، ولكن الشعر كتير ما غاديش يكفيها. لهذا كنصح تاخذوا واحد الحكيكات كيتباعوا كبر، هو سميتو ديجا ازياس زين كونترول ماسك. هذا تلقاوه في اي بلاصه، تقدروا تكومونديوه باغ انترنيت، ما غاليش بزاف. هذا تقريبا الثمن ديالو 3 اورو صغير. والحكيكات اللي قلت لكم كبار اللي ممكن ينفعوش ماليات الشعر القوي والكثير، دايرين تقريبا 8 اورو اللي هي 80 درهم عندنا في المغرب. هذا عندي امي، ايماجينيو البنات، عندي امي ولد قال لي عافاك اهي واش ما كتعرفيش واحد البرودوي اللي ممكن يجدد ليا البشره ديال الوجه ديالي ويحيد ليا هاد لي بوين نوار. قلت ليه عليك بكوسميا، الصراحه توب توب توب. هذا سيتان سكراب، هذا سيتان غوماج ديال الوجه. تديريه لوجهك، كتفزقي وجهك شويه بالماء، تتعاودي ديريه فوق منه، تتحكي مزيان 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 لمده 30 سكوند، وكتغسلي وجهك، كتلقاي وجهك بحال ان بيبي. جو فو الجور البنات، الى توب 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 توب. ما عرفتش علاش خليته هو الاخر، كان خاصني ندوزو مع الاولين. بصراحه واعر واعر واعر، واخا نبقى نهضر حتى الغدا ما غاديش نوفي حقه. هذه تقريبا نقول لكم ال10 اللي كناخذ من النهار طحت عليه. والثمن ديالو ما غاليش، تقريبا 1.80 تقريبا 20 درهم مغربيه. ما تندموش عليه. نرجع لكم لهذا، سي ان سوان سون رانساج. هذا بالنسبه للبنات اللي عندهم نفس لا تيكستور ديال لي شوفو ديالي يقدر يعاونكم. انا شعري دهني من الفوق وحرش من التحت، يعني في لي بوينت كتلقاو بزاف ديال لي فريزوتي، وفي الفوق كتلقاو الشعر دهني بزاف في الجدر. اذا هذا سوا سون رانساج اللي كديروه لشعركم، كتحسوا بشعركم كيولي دو. كديروه واحد 15 دقيقه قبل ما تديري السيشوار ديالك. ما تكثريش بزاف، كديري اون نوازيت هنايا في الراحه ديال اليد ديالك، وتتحكيها مزيان حتى كتسخن، وكديريها لشعرك، كتمشطي شعرك مزيان، وديري السيشوار ديالك ولا ديري البلاك ديالك. والصراحه تيبقى الشعر مقاد. هذا صراحه سي ان سون كوافون، ماشي كي ريباري الزغبه ولا شي حاجه، ولكن الا كنتي معروضه ولا عندك شي مناسبه وخاص شعرك يبقى لك شاد لك النهار كامل، هذا مزيان. وكيف شفتوا راه كاتبين كريم سوفوز دي بوينت، يعني غادي تعتق لكم لي بوينت ديالكم وما غاديش يبقاو هايشين بزاف. اي فينالمون بقاو ليا 3 برودوي. كاين هذا ستان ديماكيون ديال ليدل،
خديتو من ليدل. البنات اللي عايشين هنا كيعرفوا ليدل، البنات اللي كيمشيو لمليليا راه كيعرفوا ليدل ولا معروف. لا عندكم العائله هنا قولوا ليهم يشريو لكم هاد لو برودوي حيت راه زوين فريمون زوين بزاف. ليدل كاين في اوروبا كامله، يعني ماشي مقيد بفرنسا ولا باسبانيا، كاين في اوروبا كامله وما غتلقاوش بروبليم الا عندكم العائله هنايا ياخذوه لكم. اذا سيان هاد الماركه ديال ديماكيون غزاله. خديت منها مجموعه ديال لي برودوي ديتهم نيت الوالده ديالي فاش رجعت المغرب، وإلا رجعت المغرب غنعاود نوريهم لكم ان شاء الله. اذا هذه ديماكيون زوينه كتخلي الوجه صافي، كتحيد لك كلشي، كتسد المسام. هذه اهم نقطه فيها. الحاجه اللي ما عجبتنيش هي ملي كديريها كتبقاي تشمي بزاف ريحه الكول. ريحه الكول شويه زايده، ولكن بصراحه الا كنهضروا على الوظيفه ديالها اللي هي ديماكيون، صراحه توب وزوين زوين. ما نقدرش نقول بلي خايب، بالعكس زوين. واخيرا وليس اخيرا عندنا هاد لو برودوي. سي سور غادي تكونوا عرفتوه، كلشي كيهضر على واحد ستيلو اللي كديري الفوق الموستاش ديالك ولا كديريه ما بين الحجبان ديالك و تيحيد لك صغيبات شعيرات صغيورين. الصراحه انا مازال ما جربتوش، عاد خديته كانت ريكومونداتو ليا واحد البنت صاحبتي وعاد غادي نجربو. ملي جيت بغيت نفتحو لقيت فيه ملي خاصني ندير الحجره وانا ما عنديش الحجره دابا. المره الجايه الا درت الفيديو غادي ندير لكم كيفاش تستعملوه وكيفاش تركبوا الحجره تحيدوا الحجره. دابا مازال ما عنديش، اذا ما غنقدرش نوريكم اكثر على هذا المنتج، ولكن قلت نوريه لكم كمان حيت اللي صدمني فيه هو الثمن ديالو اللي رخيص بزاف، اللي هو 4 اورو، ما كاملاش حتى 800 ريال. ايماجينيو البنات 40 درهم غتشري بها ان برودوي اللي غادي يبدا يحيد لك ديما دوفي وغادي يحيد لك ديما ما بين لي سورسيل ديالك. صراحه هذا كيبان ليا براتيك حيت بحال هكا. شوفوا كيفاش داير بحال هكا، تدوزي على المنطقه اللي بغيتي تيحيد لك منها الصغيبات اللي بغيتي واللي ما بغيتيش. واخيرا عندي هاد لو برودوي، ما غنقولش خليته هو الاخر راه خايب، ولكن ما عرفتش علاش نسيتو. ما عرفتش علاش نسيتو. هذا ستا شامبوان سيك بالنسبه للبنات اللي قلت لكم عندهم الشعر غرا بزاف في الجذور. هذا توب توب توب، بحالو بحال باتيست. باتيست معروفه في لي شامبوان سيك، ولكن هذا سبيسيفيسيتي ديالو، يعني حاجه اللي كتدير لا بارتيكولاريتي ديال هذا لو برودوي هو انه ملي تديريه على شعرك ما تيخليش ليك هذاك الاثار الابيض. حيت نورمالمون باتيست ملي كديريها على شعرك كتخلي لك شعرك ابيض وكتبقاي تمشطي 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 وتمسحي باش يتحيد داكشي الابيض من على الشعر، خصوصا الا كان شعرك كحل تيبدا يبان كري. ولكن هذا البرودوي الصراحه ما تيخليش لاطاج وزوين وتيشد النهار كامل. ما تحتاجيش ليا تقطع ليا الفيديو، ما تحتاجوش تعاودوا شعركم 3 المرات 4 بهذا الشامبو، غير مره واحده في الصباح وتمشطوا شعركم مزيان وغادي يجيب الله التيسير وغادي تشكروني عليه، خصوصا البنات اللي عندهم الشعر دهني. اذا البنات كنتمنى يكون الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو ليا لايك وكومونتير تقولوا لي شنو اللي نطور، شنو نحيد، شنو عجبكم اكثر، شنو اللي كتمناو انني نديرو في الفيديوهات اللي جايين. و هادشي اللي غنقدر نقول لكم. تهلاو ليا فراسكم وبسلامه عليكم.